أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدق ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك
ما له منهم منهم من ظهير منهم من ظهير صدق الله العظيم.